اليوم حبيت نشارك معكم فيديو واحدة القصة وعقلية كانت عند اليهود زمان. اليهود الملعونين إلى يوم الدين، وخاصة التجار منهم، لأنهم كانوا في قديم الزمان يعتمدوا على التجارة باش يقووا المشروع تاعهم، وكانوا في كل الأسواق في كل الدول العربية كانوا مسيطرين من كل النواحي. كل الأسواق لحد الآن مازالوا ببعض الدول العربية مازالوا مسيطرين على الاقتصادات تاعها. كانوا اليهود في كل سوق مسيطرين سيطرة تامة، لحد أنه أي تاجر يدخل بسلعة جديدة يبداو يخسروا له في السوق، يفسدوا له في التجارة تاعو، في السلعة تاعو. في الأول اللي يقدموا ليه ويعرضوا عليه يبيع لهم السلعة وبأبخس الأثمان، ما يقبل لهمش هو التاجر هذا، ما يقبلش يبيع السلعة تاعو ويشد في السلعة تاعو ويبيعها بالسعر اللي راه حابه هو. هما يغيظهم الحال، يحوسوا ينحوه من السوق، يوخروه، يعني يستعملوا معه كل الطرق، من تشويه، من استهزاء بالسلعة تاعو، استنقاص منها قدام الناس، يرخولوا يعطولوا يعني الهضرة والكلام البذيء قدام المشترية. يعني هذا السبب واحد، أنهم يحبوا ينحوه ويبعدوه من السوق. يبداو بالاستهزاء، يبداو بالشتائم، يبداو بالاستنقاص من السلعة تاعو، يبداو بعدة طرق اللي تخليهم يبوروا له السلعة. يعني السلعة هذيك تبور وما كاش اللي يشريها منه، ومن بعد يكرهه وما يوليش يدخل السوق هذا. وفي بعض الأحيان، يعني في بعض الأحيان يستلزم الأمر حتى التهديد، حتى يبعثوا له يهدوه، يقولوا له ما تجيش تجيب السلعة تاعك. هنا التاجر إذا كان متفطن وكان ذكي ما يرضخش التهديدات وما يرضخش الأمور هذيك، و يعني أذن سمعت وأذن ما سمعتش، ويفوتها ويعديها ويخلي تجارة تاعو ويخلي السلعة تاعو في مكانها، يعني ما يخلي لهمش السوق. هذا التاجر الذكي لازم ما يخلي لهمش السوق، يقعد فما حتى يبيع السلعة تاعو، والأيام الأخرى والأسابيع الأخرى والشهور الأخرى، يعني ويبقى في السوق هذاك ما يلبي لهمش يعني الرغبات تاعهم. هذا التاجر الفاطن. أما التاجر اللي مسكين خواف وما يقدرش ويضغطوا عليه كثير، يعني يرضخ الرغبات تاعهم ويبدا يخاف اصلا باش يدخل السوق، يحشم، يستحي باش يدخل السوق لانهم بوروا له السلعه تاعو. والتاجر الذكي يقعد لهم فما، يعني ما يتحركش، والباعه يعرفوا والمشتريه يعرفوا السلعه، ويعرفوا التجار، ويعرفوا السلعه المليحه واللي مش مليحه. معناتها مش ملزمين انهم يسمعوا لليهود هذو. يعني هذا التاجر الذكي يقعد لهم فما، كما نقولوا احنا الجزائريين هنا يموت قاصي. هذه العقلية ولا الفكرة هذه كانوا يستعملوا فيها اليهود باش تنجح التجارة تاعهم، وباش تطلع، وباش ينحوا ويبعدوا كل التجار، يبقوا غير هما وحدهم في السوق. هذه العقلية ما يستخدموا فيها المراركة اليوم، رانا نشوفوا فيهم راهم يستخدموا فيها عندهم منذ زمن، يعني استخدموها لسرقة التراث والتقاليد لدول الجوار والدول. أي دولة يعجبهم شيء يروحوا يسرقوه، ما خلوا هند، ما خلوا سعودية، ما خلوا جزائر، ما خلوا خليج، ما خلوا أي حاجة تعجبهم يروحوا يسرقوها، عادمي الهوية وعادمي الثقافة والتراث. يعني أي منشور ينشروه جزائريين حرفيين أو مصممين أو طباخين أو أي شيء،
نلقاو هجوم شرس عليه بالتشويه والسب وتبليغات وأي شيء باش يبعدونا على الساحة. لكن احنا نقول لهم، نعاودها لهم ونقول لهم هنا يموت قاسي. أنا نعرف العقلية تاعهم مليح ونعرف كاع كيفاش يخموا. على ذيك ما قدروش كيما داروا، ما قدروش. شكون نعرف انايا كيما يقولك باش تغلب العدو تاعك لازم تعرف الطبيعة تاعو، ولازم تعرف الأرض، ولازم تكون في أرض حافظها، يعني باش تنتصر على العدو هذا. إذن نوجه رسالة لأي جزائري، أي حرفي، أي مصمم، أي مصممة، أي خياطة، أي طباخ. الرسالة موجهة للجميع، انشروا، ما تخلوا لهمش الساحة. ردوا بالكم، ما تخلوا لهمش الساحة. هم يحوسوا ساحة فارغة ويخلوها يعني هما يعوموا فيها كما يحبوا. يعني هذه الفرصة هذه ما نخلوها لهمش، وخاصة الوقت الحالي. احنا كنا غايبين في أوقات مضت، والأسباب اقتصادية وأسباب أمنية كنا غايبين، داروا رايهم. للأسف الوقت اللي كنا لاتين بالبلاد ولاتين بالأمور تاع البلاد، وكما يقول لك الإنسان كان لاتي بهمه، هما كانوا يخدموا في أمور واحدة أخرى اللي استغلوا الفرصة وسرقوا بزاف تقاليد وبزاف تراث خاص بالجزائر. لكن رجعنا الحمد لله، والشعب الجزائري راه واعي الآن ودخل كما يقولك في الميدان. الشباب الجزائري لاحظناه يدافع على التراث، يدافع على التقاليد. الحمد لله درجة الوعي وصلت لواحد الدرجة عالية بزاف الحمد لله. نوعدوهم أنه أي حاجة تسرقت بإذن الله راح ترجع، والله غير ترجع. لذا ما نخلو لهمش الساحة. نرجع ونوصي، ما نخلو لهمش الساحة، ما نخلوهمش وحدهم. لازم حرب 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 يعني إشهارية وإعلامية، يعني الناس قاعد تبارطاجي، الناس قاعد تنشر، اللي عنده حاجة ينشرها، ما تحشموش وما تخافوش. تقاليد تقاليدنا، والعادات عاداتنا، والتراث تراثنا، والرزق رزقنا الحمد لله. لذا حكيت لكم العقلية هذه تاع اليهود والتشابه تاعها مع العقلية تاع المراركة في سلب كل حاجة تعجبهم. يعني اليهودي ولا المروكي غير كيف كيف في السرقة تاع التراث، يعني أي حاجة تعجبهم يدوها، حتى وصلوا وين نسبوا الرسول صلى الله عليه وسلم للأشراف توحهم. حاشاكم وحاشا قدركم، يعني الناس هذو يسرقوا حتى النسب تاع الرسول صلى الله عليه وسلم ونسبوه العائلة العلوية هذو. حاشا رسول الله والنسب تاع رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه ينتسب لهؤلاء. تشوفوا يعني لحقوا حتى النسب تاع الرسول صلى الله عليه وسلم وسرقوه، ما بالك تراث ولا تقاليد ولا. المهم كما وصيتكم، النشر ثم النشر ثم النشر، يعني الدفاع على التراث والتقاليد راه واجبنا الآن في المرحلة هذه. لذا ما زدتش نوصيكم. والعقلية هذه تاع اليهود والتيهوديت اللي عند المراركة لازم نحاربوها، لازم نحاربوها ونحوها لهم العقلية هذه. لأنه صبحت خطة مكشوفة. كان معكم أبو عانم أحمد الحرافي في الزخرفة والنقش على الجبس والزليج الجزائري. بارك الله فيكم وربي يحفظكم، وكما وصيت النشر والمشاركة والدفاع عن التراث. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.